اسألي نفسك كده، كام مرة ما اخترتيش نفسك رقم واحد في اي حاجة؟ عدي المواقف اللي ما اخترتيش فيها نفسك الاول. طول ما انتي بتعاملي نفسك ان انا استاهل الحاجة دي، طول ما هي هتجيلك. عملتي نفسك ان انتي ما تستحقهاش وان هي كتيرة، عمر ما حاجة هتجيلك. الكونسبت ده في كل حاجة، في علاقتك مع الناس، في علاقتك بينك وبين نفسك، في اختياراتك، في شوبينج بتعمليه. طول ما انتي استحقاقك لنفسك قليل، هتشدي حاجات شبه استحقاقك. لو انتي مهيئة نفسيا ان انتي كل حاجة تستحقيها وهتبقى عندك، الحاجة هتحصل لك بالتدريج وهتلاقي كل حاجة نفسك فيها جاتلك. بس ده بيكون من غير تعلق، يعني انتي مش بيبقى نفسك في حاجات متعلقة بيها، لا انتي بيبقى نفسك في حاجات عشان شايفة ان انتي تستحقيها وهتحصل. فهتلاقي عقلك بعد كده اتبرمج على ان هو يشدلك الحاجات دي بحلولها، فهتلاقيها ان هي جاتلك بحلولها. لو حطيتي في دماغك ان انا دايما هظهر باحسن صورة وهختار احسن لبس وهقعد في احسن الاماكن ومش هقعد في اماكن تقل من شكلي وتقل من قيمتي، هتلاقي نفسك بتتبرمجي بعد كده ان انتي تختاري الحاجات المناسبة لوضعك. لو حد قدملك هدية، عمرك ما هتشوفيها ان هي كتير عليكي، ان هي لازم تبقى في حياتك علشان انتي تستحقي ده. اقول لكم على حاجه، ده عن تجربه شخصيه مش كلام وخلاص. انا فعلا كل حاجه كويسه جاتلي في حياتي جاتلي بسبب المفهوم ده. انا بشوف نفسي ذو قيمه، ما ينفعش ان انا اقبل باي حاجه قليله، ولو اتنزلت واخدت حاجات قليله فانا الحاجات دي بعليها معايا، بعلي من قيمتها مش بخليها زي ما هي، ولو ما عليتش معايا فشكرا انا مش عايزاها. ده الاستراتيجية بتاعة الاستحقاق. ده يندرج بقى تحت لو رحتي شغل بيقل من قيمتك ومرتبه قليل وبتعملي فيه مجهود كتير ومحدش حاسس بقيمتك، سيبيه. لو في علاقة وفيها انتي مش بتاخدي الحاجات اللي انتي عايزاها، سيبيها. لو رايحة تعملي شوبينج معاكي سعر شنطة غالية ولكن استغلتيها على نفسك او استخسرتيها في نفسك، فوقتها انتي ما عندكيش استحقاق. فالاستحقاق هي فكرة جواكي الاول، هي انتي شايفة نفسك تستحقي ايه، وبعدها كل الحاجات الكويسة هتجيلك. بس انا مش متعلقة بيها، يعني الحاجات دي لو ما حصلتش انا مش بنهار، عادي. بيحصل لي بقى بدايل مش في نفس مستواها ولكن قريبة للمستوى اللي انا كنت اتخيله. فدايما مش بيحصل معايا حاجة قليلة، دايما انا في السيف زون بتاع الاستحقاق. يعني لو انا بتمنى مثلا ان انا يبقى معايا عربية، والعربية دي تخيلتها ان هي تبقى رينج روفر، تبقى مش عارفة ايه، فانا ما جبتش العربية دي، جبت عربية عادية مثلا نيسان ولا اي حاجة. لا انا بقى عندي عربية لكن مش هيفرق نوعها ايه. الاستحقاق بقى كده، انا استحق حاجة كويسة بس مش لازم اشبث رأيي ان الحاجة الكويسة دي تبقى بالمواصفات المعينة، ولو ما جاتش يبقى انا مستحقش ويبقى انا ما ينفعش تبقى عندي حاجة. فعلي الحاجة من جوه، شوفي نفسك ان انتي تستحقي كل حاجة كويسة ولكن ما تتعامليش مع ده بتعلق. ودايما مارسي الامتنان والشكر. الامتنان والشكر بيزود لك، بيحافظ على الموجود وبيجيب لك حاجات تاني كويسة. دايما اشكري ربنا على النعم اللي في حياتك، ودايما شوفي نفسك ان انتي قيمة في حياة اي حد. شفتي نفسك كده هتلاقي نفسك دايما بتجذبي الحاجات الكويسة.